بديت كنت كيما في بير البي 61 62، مشيت نقرا غاديكاي، فهمت، مع سي شادلي بن سليمان ومع سي نور الدين القديدي، فهمت، وسي الهادي مالك. بدات البلية بتاع ال handball ما غاديكاي، فهمت، ولكن انا نلعب football، لعبت football مع البرق الرياضي بن حسان، وبعد لعبت مع المكنين، فهمت. عملت carrière طويلة في المكنين، والممرنين اللي تمرنت عندهم سي مختار تليلي، فهمت، في سنة 64 65. والحمد لله العائلة بتاعي اكثريتها رياضيين، عندي ثلاثة اولاد وطفله في الرياضه، فهمت. ومرنت الاصناف الكل نتاع المكنين. في وقت من الاوقات، وقت المكنين وصلت تلعب على تفادي النزول، وصلت نمرن من ماضي ساعتين ل9 متاع الليل، الاصناف الكل، اداني مدارس، اداني اصغر اوسط وكبر، فهمت. والحقيقة أنا الحاجة اللي يحمدها هو انه فين نمشي نلقى الحبيبات، فهمت. وال carrière نتاعي وقت اللي نقري ما بعدش بعيد، جمال، قصر هلال، مستير، ما عملتش ما بعدش بعيد من المكنين، فهمت. عملت 14 عام على terrain في lycée سعيد ابو بكر، وعام في جمال، عام في مستير، وعام في قصر هلال هذه. وبعدها دخلت الصاله هنا، دخلت الصاله مع خرجت التقاعد عام 2000، فهمت. توا راكح اموري منظمة الحمد لله رب العالمين. نهار السبت وحد نعديه رياضه، كرة قدم، كرة يد. سي محمد، علاش المكنين مدرسة من المدارس العريقة في كرة اليد؟ مدرسة عريقة على خاطر عندنا كثرة المدارس الابتدائية، وهنا مغرومين بال handball. تو تمشي في الحوم تلقى حيط مرسوم فيه zone و cage وشوت، فهمت. وتغرموا خاطر القاعة هذه جات من القاعات الأولانية في الجمهورية التونسية، وكيف جاتهم فال يجيو لهنا يمشيوا يعملوا في الحيوت بارات وشوت، فهمت. هي تقبل مسمينها الزيتونة والمكنين، مدرسة كرة اليد، فهمت. في وقت من الأوقات معناها المستوى نتاعنا رفيع برشا، وقع شوية تقهقر، فهمت، امور ماديات، امور ملاعبيه تخرج. توا كان نجيبوا الملاعبيه نتاع المكنين اللي في الجمعيات اللي خرجوا، اما توقف قدامنا حتى اي جمعيه، فهمت. شبيك عندنا في ال Club Africain، عندنا في l'Espérance، عندنا في l'Étoile، عندنا في جمال، عندنا في طولبه، هذوما البارزين. اما كالصغار هذاك n'en parlons pas، في كل بلاصه، في الصياده، في جمال. ذاك الملاعبيه ثم نور عياد، ثم هيكل مقنم، ثم برشا اسامي اخرين، شنو علاقتك معاهم الجوريات هذوما؟ نور عياد وقت اللي كان يترن عندي بيفوت 70 سنتي، حتى تو ولا اطول مني شوية في الطول، فهمت. عندك هو فاز بالطول هو وبن عبد الله اللي في النجم الساحلي تو. انور عياد من صورته حاذق ومتلبب. تعرف اول كاس بتاع ال concours بتاع jeunes handballeurs خرج من تونس، خرج ولا انور عياد، معناها القبة دردت وقت اللي هبط في ال concours ال dribble وال shoot، القبة دردت، فهمت. وبرشا ناس منهم حتى سي عبيد الذهبي الله يرحمه قال لي هذه موهبة الهيه من الخلق القصير هذا. طبعا انا قلت لك شفته اليوم في جمال، فهمت. هيك المقنم كيف كيف، كان عندي، فهمت، مينيم، جيرو، بحر، سلامات الزوز، سلامة اللي في ال club وسلامة هذا، سلامة هذا انا كان عندي في المدارس وقت اللي جاني الايامات الاولانية، فما بعض خيال من هي قالوا لي هذا يمشي بكتافات ويعمل لك شنو، ماذا بيك تردوا. علاش؟ قال لي عنده ولد عمه ديما يتعارك مع البوليسيه وكل شيء. قلت لهم بوهل في جمعتين اللي ما سقموش ما عادش، في جمعتين ردته الطريق المستقيم، فهمت. سلام هذا بيدو، فهمت. او بالمناسبة كل نفس في الاجازات تلقى الوحدة بتاع محمد سلام، فهمت. بقينا الحمد لله الفضل ربي هو انه تو الملاعبيه اللي خرجت مع الكل يقدروا حتى يجيوا من الخارج يجيوا يلوجوا عليه. خاطر علاش كنت كيف الخو الكبير دون ممرن ولا مدرس، الخو الكبير، خاطر الملاعبي ولا التلميذ اذا كان ما يقدرش استاذه ما عنده وين يوصل، ما عنده وين يوصل. خاطر اذا تشوف اللاعبي فوق ال terrain indiscipliné عمره قصير ما يطولش، فهمت. خاطر برشا التجربة عطات برشا ملاعبيه وطريق مستوي. الرياضة هذه تعطيها كارها تعطيك قيمتك. طيحت قيمتك، طيحت. كرة اليد كيفاش تشوفها؟ كرة اليد تطورت. في تقهقر. لا، كرة اليد قبل كانت أقوى ياسر، حتى في الجهوات. ويني صيادة، ويني مستير، ويني زيتونة، ويني مونفلوري، ويني جندوبة، ويني الشابة، ويني جنب، كل تقاقر. علاش؟ المادة غلبت، المادة غلبت. عندك فلوس باش تعمل جمعية، ما عندكش فلوس باش ما تعملش جمعية. شوية من المسؤولية اللي داخلة، كل واحد شنو نيته قبل، هذا يحب يوصل لك وهذا يحب يوصل لك وهذا يحب يوصل، خاطر فما بعض الناس داخله الجمعيات تخدم في الرياضة بالرياضة، مش تخدم في الرياضة للرياضة. اللي يخدم في الرياضة للرياضة الحمد لله رب العالمين سمعته طيبة. فهمت؟ كيما بعض الناس تذكر سي الشريف بالامين الله يرحمه، سي الهادي مالك الله يرحمه، ناس خلات بصماتها في كره اليد. فهمت؟ وفما بعض اللاعبين دخلت كيما المرحوم فوزي الساحلي، كيما وفما بعض اللاعبيه توا اللي هما في حاله سخف، بلا ما فماش نظره نتاع جامعه. وان كان سي مراد المستيري مشكور، تحدثت انا وياه وقال لي صحيح فما بعض اللاعبيه عطاو للجمعيات، ولكن تو في حاله يرثى لها. عندنا احنا حارس في المكنين ما يتكلمش، عمل عملية على ما يتكلمش، ولا واحد نهار جاه ولا قالوا شنو حوالك ولا كل شيء. هذوما ناس يلزمهم تكريم، كيما في ال football يكرموا جماعة ال accidentés، الكنزاري بتاع l'Espérance عملوا الكرموه في ماتش النجم الساحلي و l'Espérance في سوسة. ما لازم نظره بتاع ال handball باش تكون شاملة، يلزم يلفتوا النظر لك الملاعبيه اللي عطات وما خذتش، ولا عطية بقلبه وبربه وما خذا حتى شيء.